تأكل التمر. مستحب المرأة شهر التاسع من حملها يستحب أن تأكل تمر. التمر له ميزتان بالأحرى أو ثلاث. الأولى يسهل عليها الولادة، واحد. ثانيا يعطي جمال إلى الطفل، اثنين. والثالث يعطي حكمة وذكاء للطفل. ولهذا الله أمر مريم أن تأكل من التمر في الشهر التاسع، يعني عند المخاض، عند الولادة. هذا الدرس من القرآن.